مرحبا. سنتابع مجموعة من المحاضرات حول موضوع التراث الثقافي اللامادي في سوريا. عندما نتكلم عن التراث الثقافي اللامادي في سوريا فنحن أمام بحر واسع من التمثلات والتظاهرات وأشكال التي يأخذها هذا التراث اللامادي، والسبب في ذلك بسيط جدا، هو أن سوريا تنتمي إلى هذه المنطقة من العالم، منطقة شرق المتوسط، وهي بوتقة، هي قمع كما يصفها العلماء، تجمعت فيها الحضارات والثقافات. بعض الحضارات ولدت فيها وهي قديمة جدا وحديثة أيضا، وبعضها جاءها مهاجرا بسبب المجريات التاريخ، ما جرى في التاريخ، وبسبب أن هذه المنطقة كانت منطقة مضيافة استقبلت الحضارات والثقافات الأخرى. لا نستطيع أن نتكلم عن كل مظاهر هذا التراث بسبب غناه، بسبب تنوعه الشديد، ولكن سنأخذ مجموعة من المظاهر ومن المجالات التي يتحقق فيها هذا التراث. هذه الأمثلة ستتناول الموسيقى مثلا، الموسيقى بشقيها الإثني والديني وربما الشعبي أيضا، ستتناول المطبخ السوري بأطعمته وأشربته، ستتناول أيضا لعب الأطفال وأشياء أخرى نراها تباعا في الحلقات القادمة. دعونا نبدأ بتعريف ما هو التراث الثقافي أولا بشكل عام. التراث الثقافي يجب أن نبين من البدء بأنه لم يعد يعني أبدا ما كان متعارفا عليه بأنه هو فقط الأوابد والأبنية والأشياء القائمة، البنى القائمة والموروثة من الحضارات القديمة، وإنما توسع المعنى كثيرا، توسعت دلالة التراث الثقافي كثيرا، وصارت تضم مجموعات مختلفة، منها ما هو مادي ومنها ما هو غير مادي. هذا أولا. أما تعريف التراث الثقافي فهو كل فعل أو ردة فعل أو مهارة أو خبرة أو معرفة أو معتقد يشعر الإنسان من خلاله بأنه ينتمي إلى مجموعة، يشعر بأنه ينتمي إلى هوية، فهو إذن معبر عن هوية الشخص، عن هوية الفرد، ولكن أيضا معبر عن هوية الجماعة، الجماعة التي تشعر بأهميتها لامتلاكها هذا النمط من الفعل التراثي أو من التراث أو هذا النمط. إذن يجب عندما نتكلم عن التراث الثقافي أن نتكلم عن كل هذه المعطيات الموجودة في حياة الناس. هنا يمكن أن نذكر بأن اليونسكو التي وضعت تعريف التراث الثقافي، والتي هي المنظمة العالمية المعترف لها بمسؤوليتها أو بمرجعيتها في قضايا التراث الثقافي، اعتبرت أن هذا التراث الثقافي ينقسم إلى 3 مجموعات أساسية. المجموعة الأولى تضم التراث الثقافي المادي الثابت. ما معنى الثابت؟ معنى الذي لا يمكن نقله، الذي يبقى قائما في المكان ولا يقتصر فقط على الأبنية والمشيدات التي جاءت من التاريخ، وإنما أيضا من الحاضر. التراث الثقافي المادي الثابت يضم القلاع، الحصون، الدروب، المسارح، صالات السينما، وكل ما هو لا يمكن تحريكه. المجموعة الثانية هي التراث الثقافي المادي المنقول، والمقصود بذلك أن هذا التراث هو كل ما هو منتج وله شكل وجود مادي يقوم الإنسان أو يستطيع الإنسان أن ينقله من مكان إلى مكان. تضم مجموعة من المنتجات التي يقوم الإنسان من خلال حياته اليومية بإنتاجها، سواء كانت هذه المنتجات فنية
كاللوحات، كقطع الموسيقى، النوتات الموسيقية، كالآلات الموسيقية، أو كانت للاستخدام غرضية للاستخدام اليومي، مثل أدوات الطبخ، مثل نتائج الطبخ، الأطعمة التي ينتجها الناس ليس كخبرة وإنما كأطباق منتهية الصنع، أو ثياب، سواء كانت ثياب تقليدية أو ثياب الموضة، نقول بالعربية الدرجة. المجموعة الثالثة هي التي تهمنا في هذه المحاضرات بشكل خاص، وهذه المجموعة هي مجموعة التراث الثقافي اللامادي. والحقيقة إنها هي أكبر مجموعة للمنتجات التراثية أو للأشكال التراثية في العالم، فهي تضم كل ما يفكر فيه الإنسان، كل ما يشعر به، كل الخبرات التي يقوم بصنعها باستخدامها، وكل العواطف. نستطيع أن نقول إن التراث الثقافي اللامادي يشمل كل ما يقوم به الإنسان من علاقات مع العالم من خلال 4 أبواب: العقل، القلب، الروح، اليد. عندما أقول العقل فهو كل ما يفكر به: المعتقدات، الأفكار، الفلسفات، اللغات. وعندما أقول الروح فهو كل ما يؤمن به: الأديان، الأفكار الغيبية، الأساطير. وعندما أقول القلب فهو كل ما يشعر به: العواطف، الشعر، الأدب. وعندما أقول اليد فهي كل المهارات الأخرى: الطبخ، الألعاب، تمثيل، العروض، الغناء، إلى آخره. دعونا نتكلم الآن عن خصائص هذا التراث الثقافي اللامادي. لهذا التراث خصائص عديدة، لكننا سنتكلم عن 4 خصائص تحديداً هي الأهم. أول هذه الخصائص هي أن هذا التراث بقدر ما هو موروث هو أيضاً حاضر الآن. يعني كثيرون للأسف يظنون أن التراث هو فقط ما يأتي من الماضي. صحيح أن التراث يأتي من الماضي وأنه يورث من جيل إلى جيل شفاهة عبر الكلام، لكنه أيضاً تراث حاضر، بمعنى أن له فعالية انتماء حاضرة. الناس اليوم حتى لو كان التراث أو المورد في هذا التراث قديماً يشعرون من خلاله بأنهم اليوم ينتمون إلى هذه الجماعة. إذن هو تراث موروث لكنه حاضر. تفرح قلبي المقهور، دلوني وين المأذون. تفرح قلبي المقهور، قوله بأي ساعة يوصل حبي بالبابور. دلوني يا لا ويا لا، دلوني يا لا ويا لا، دلوني وين المأذون. الخاصية الثانية هي أن هذا التراث تضميني. ما معنى تضميني؟ تضميني يعني أنه يجمع بين الأفراد وبين الجماعات، سواء كانت في مكان واحد متقاربة أم بعيدة عن بعضها. نأخذ مثالا على ذلك اللغة العربية مثلا. ليس من الضروري أن يكون العربي مقيما في بلد عربي حتى يشعر بانتمائه إلى هذه الثقافة التي تمثلها اللغة أو تمثل اللغة أحد أبعادها الأساسية. يمكن أن يكون في أي بلد في العالم. وهذه النقطة مهمة جدا في موضوع التماسك الاجتماعي، لأن التراث الثقافي
اللامادي له دور كبير في الحفاظ على التماسك المجتمعي في بلد ما أو في مجتمع ما. الخاصية الثالثة هي أن هذا التراث هو تراث تمثيلي، يعني أنه يمثل هوية ما. الناس يحرصون على هذه الهوية أو هذا العنصر التراثي في هويتهم، فينقلونه إلى أولادهم وإلى أحفادهم لكي يحافظوا عليه، لأن له أهمية كبيرة في إثبات الهوية وإثبات الانتماء إلى هذه الهوية. هذه الخصيصة قد تكون أقوى خصائص التراث الثقافي اللامادي. لماذا؟ لأنها تعطي أهميته في الحياة العامة، وهي الشعور بالانتماء المشترك. صحيح أن التراث اللامادي له أهميات اقتصادية وله أهميات اجتماعية، لكن تبقى خصيصة الانتماء إلى الهوية هي الأهم. أخيراً، التراث الثقافي اللامادي هو تراث تؤسسه الجماعة، يعني الجماعة هي التي تقرر إن كان هذا العنصر من تراثها أم لا. لا يمكن لأحد أن يلقي أو يملي على الجماعة تراثا من خارجها. لكي تسهل اليونسكو العمل على التراث الثقافي اللامادي، حددت في اتفاقية التراث اللامادي لعام 2003 5 مجالات لهذا التراث. المجال الأول هو التقاليد الشفهية، والمقصود بالتقاليد الشفهية هو كل منطوق للإنسان. هذا المنطوق قد يكون الشعر الشعبي، قد يكون الغناء، قد يكون الحكايات، قد يكون الخرافيات كما في فلسطين، لكنه قبل كل شيء وأقوى عناصر هذا المجال بدون شك هو اللغة. اللغة تنتمي إلى التقاليد الشفهية. المجال الثاني هو فنون الأداء وتقاليد عروض هذه الفنون. يعني من فنون الأداء طبعا المسرح بكل أشكاله، نأخذ مثال المسرح الياباني النو أو كراكوز عواز في منطقتنا. المجال الثالث هو الممارسات الاجتماعية والطقوس والاحتفالات، ويضم كل ما يقوم به الإنسان أو الناس كمجموعة بالأحرى للاحتفال بشيء ما، بأمر ما. نأخذ في هذا المجال مثلا طقوس الزواج، الطقوس الدينية، والاحتفالات الشعبية التي تقوم دوريا بمناسبات، إما مناسبات دينية أو مناسبات اجتماعية. المجال الرابع هو المعارف والممارسات المرتبطة بالكون، المتعلقة بالكون، مثلا التقاويم التي نجد منها كثيرا في العالم، وحنا هون في المنطقة نجد التقويم الأرمني، التقويم الجورجي، التقويم الفرعوني، التقويم الكردي أو الفارسي. مجموعة من التقاويم هي مرتبطة برؤية الثقافة إلى الكون، لكن نجد فيها أيضا على سبيل المثال القصائد التي وضعها البحارة اليمنيون لكي يستدلوا إلى طرقهم البحرية التجارية عن طريق مشاهدة النجوم والكواكب. والمجال الخامس والأخير هو المهارات المرتبطة بالصناعات التقليدية.
وهي كثيرة جدا. يمكن أن نذكر منها صناعة الآلات الموسيقية، صناعة الصدف، الخزف، التطريز، الفسيفساء إلى آخره. يجب أن نؤكد على أمر محدد، وهو أن هذا التقسيم لا يقيم جدرانا بين المجالات، إذ كثيرا ما نرى موردا تراثيا ثقافيا لا ماديا يضم مجموعة من هذه المجالات أو يعبر هذه المجالات. نأخذ على سبيل المثال الموسيقى. الموسيقى فيها مهارة الصناعة، الصناعة التقليدية، وفيها مهارة العزف، وفيها مهارة كتابة هذه الموسيقى، وأيضا مهارة السماع، الطرب، ويمكن أن نلحق بها أيضا مهارة الرقص. فإذا هي تضم مجموعة أو تعبر مجموعة من المجالات، ليس الموسيقى فقط، وإنما كثير جدا من الموارد التراثية. إذا تكلمنا عن الثياب التقليدية مثلا، الثياب التقليدية فيها مهارة الحياكة، فيها مهارة اختيار القماش، فيها مهارة اختيار الألوان والأشكال والتطريز، ولكن أيضا فيها العلاقة ما بين الثوب والاحتفال الذي يلبس به هذا الثوب. فإذا نعيد التذكير والتأكيد على أنه لا يجوز أن نقسم التراث اللامادي الثقافي إلى جدران صلدة لا يمكن أن نجد بينها أي تداخل، بل على العكس هي متداخلة جدا. هذا التراث الثقافي اللامادي الغني جدا والهام جدا في حياة الناس وحياة المجموعات وحياة الشعوب يتعرض للأسف إلى مخاطر كثيرة تهدد وجوده وتهدد بفنائه في كثير من الأحيان. أهم المخاطر التي تهدد اليوم التراث الثقافي اللامادي هي بدون شك الحروب. الحروب التي تؤدي إلى المآسي وإلى الكوارث. يمكن أن نقول إن أكثر النتائج المدمرة التي تؤثر من خلالها الحروب على التراث الثقافي اللامادي هي انهيار الحواضن الاجتماعية وتفتيت الحواضن الاجتماعية. كما ذكرنا من قليل، التراث الثقافي اللامادي لا يكون إلا في الجماعة. عندما تتشتت الجماعة، عندما يضطر الناس في مجتمع ما إلى الانتقال إلى أماكن أخرى، إلى الهجرة، إلى النزوح، إلى اللجوء، فهم يفقدون المكان الذي يمارسون فيه تراثهم الثقافي اللامادي، وبالتالي قد يفقد هذا التراث. أيضا من النتائج المدمرة للحروب هي القتل، لأن التراث مكانه صدور الناس، يتم تناقله من جيل إلى جيل. فإذا فقدنا الناس فقدنا حاملي هذا التراث، فقدنا مخزون هذا التراث، فيأتي وقت قد لا نجد من يقول لنا ما هو هذا التراث أو من يقوم بنقل هذا التراث إلى أجيال لاحقة. وهذا نراه كثيرا في مخيمات اللاجئين، حيث فقدنا خلال الحرب مجموعة من الناس حفظت التراث، حفظت الأغاني، حفظت المواويل،
حفظة الأمثال، فتسأل الأطفال ولا يعرفون أي شيء عن هذه المجالات التراثية. الخطر الثاني واللي هو الخطر مستجد، يعني أنه أصبح واضحا جدا ومؤثرا جدا في العقود الأخيرة، هو خطر العولمة. صحيح أن العولمة تسمح للثقافات بالانتشار والانتقال عبر العالم والتعريف بنفسها أمام الثقافات الأخرى، لكنها من جهة أخرى، وهذا صحيح أيضا، تخضع إلى الثقافات المهيمنة عولميا. نعرف تماما أن من يملك وسيلة الإعلام يملك القوة الثقافية والقوة الإخبارية والإعلامية أيضا. الخطر الثالث وقد أشرنا إليه هو خطر الهيمنة الثقافية. في مجتمع واحد نجد كثيرا من الثقافات المتعايشة أو المتفاعلة مع بعضها، لكن بعض الأحيان نرى ثقافة مهيمنة تستطيع أن تطفو على السطح وتطغى على بقية الثقافات، ولكن لا تسمح لها بالظهور وبالانتشار حتى بالتعبير عن نفسها، فتخنقها وتقتلها في مكان وجودها. الخطر الرابع هو غياب الدعم. نحن نعرف أن الكثير من الثقافات الهامشية، الثقافات الضعيفة، لا تجد مجالا لتنتشر وتعرف بنفسها بسبب قلة الموارد، ولا يوجد ما يكفي من تمويل للمجتمع منتج هذه الثقافة لكي يستطيع أن يقوم بممارسة تراثه، بممارسة نشاطاته واحتفالاته وطقوسه والتعريف بها. الخطر الخامس هو خطر التعصب، والتعصب متعدد الأشكال، هو في جوهره واحد لكنه متعدد الأشكال. هناك التعصب القومي الشوفينية، هناك التعصب الديني الطائفية، هناك التعصب الإقليمي الجهوية، وهناك التعصب الجنسي. مثلا نحن نعرف أن الكثير من الثقافات التي تنتجها المجتمعات المهمشة تتعرض إلى أشكال من العنف، مثل الازدراء، مثل التنمر، مثل الكراهية، ومثل القمع الذي يمنع الناس منتجي هذا التراث من ممارسة حياتهم الطبيعية، وبالتالي القضاء على هذا البعد من أبعاد ثقافتهم الخاصة. إذا كان التراث الثقافي اللامادي يتعرض إلى هذه الأخطار المتزايدة للأسف، المتزايدة لأنها أكثر فأكثر مع انتشار الحروب، مع قوة العولمة إلى آخره، فكيف نصون هذا التراث؟ هناك عدة نقاط يمكن أن تؤخذ بعين الاعتبار عند الكلام عن صون التراث الثقافي اللامادي. أول نقطة يجب الانتباه إليها هنا هي أن صون التراث اللامادي يختلف عن صون التراث المادي. هنا لسنا أمام إعادة بناء جدار تهدم أو بناء تصدع، لسنا أمام إعادة ترميم لوحة فقدت ألوانها. نحن هنا أمام ناس، أمام أشخاص هم الذين يقومون بإنتاج هذا التراث. صون التراث اللامادي يكون أولا بحماية الناس أصحاب هذا التراث ومنتجي هذا التراث، صون الجماعات التي يعيش التراث اللامادي في داخلها. لصون التراث أيضا يجب أن لا نحوله إلى فولكلور. كثيرا من السياسات الثقافية التي تقوم بها بعض الدول تظن أنها تحافظ على التراث من خلال نقله من مكان وجوده الطبيعي في المجتمع إلى مكان أكثر رسمية، فتهذبه بين قوسين، تنمقه، تنظفه، وتعرضه على المنابر. هذا النقل من الفضاء الطبيعي لممارسة التراث إلى فضاء مصطنع أو ما نسميه بالفلكلرة، هذا يقضي على التراث
وبالحقيقة رأينا في كل العالم أن الدول التي تسعى إلى هذه الفلكلة تعمل في الوقت نفسه على قتل التراث في مكانه الطبيعي. في عملية صون التراث أيضا يجب العمل على حفظه. كيف؟ قلنا أن التراث ليس شيئا ماديا. الناس الذين يحملون هذا التراث في مخيلتهم، في ذاكرتهم، في حافظاتهم، وينقلونه إلى الأولاد. فإذا يجب العناية بهؤلاء الناس بحفظة التراث وتأمين الفضاء الذي يسمح لهم بنقل هذا التراث إلى أجيال أخرى. يعني لم لا مدارس التراثية، المدارس التي تعمل على تحفيظ الأولاد تراث أجدادهم الشفهي. برا خمرة لشتيلي سنياني دي مربيلي وجليانا تسرئيلي هاي برا خمرة ولشتيلي ولا سنياني وصون التراث أيضا يتطلب توثيق هذا التراث. وعندما نقول توثيق هذا التراث لا نعني أبدا تعليمه، لا نعني أن يوضع هذا التراث على حوافظ جامدة ويرمى في المكتبات أو في المستودعات، وإنما التوثيق بغاية النشر وبغاية إطلاع الآخرين عليه. ولصون التراث اللامادي عالميا قامت اليونسكو بعام 2003 بوضع اتفاقية لصون التراث اللامادي في العالم، وهناك لجنة دولية مؤلفة من 24 دولة تجتمع لتختار دوريا عددا من عناصر التراث الثقافي اللامادي، فتضعها على لائحة تساعد في نشرها وإبرازها وفي صونها والحفاظ عليها. ولسوريا موردان ثقافيان لاماديان أثبتا على هذه اللائحة، هما كراكوز وعواز والمهارات المتعلقة بإنتاج الوردة الدمشقية في قرية المراح. وهناك أيضا تربية الصقور التي تعتبر موردا ثقافيا لا ماديا تشارك فيه سوريا مع مجموعة من الدول الأخرى. لكن هنا لابد لنا من التأكيد على وجود الكثير من العناصر الأخرى التي تستحق أن توضع على لائحة التراث اللامادي العالمي، منها مثلا مدرسة يوسف الحلبي برسم الأيقونات، منها مثلا التراث السرياني الذي أسس له مار إفرام السرياني، ومنها مثلا الكثير من الأطعمة التي قد تكون إنتاجا خاصا من نتاجات التراث الثقافي اللامادي في سوريا، إما فقط في سوريا كهبول التين مثلا في مصياف، أو مع غيرها من الدول مثل المنسف في الجنوب وفي الأردن.